أسئلة سألتني هون بنتي وقلت لها شوفوا برجع لك. ليش بنتثاوب؟ لماذا نتثاءب؟ حتى الآن لم يجد العلماء سببا واضحا للتثاؤب، بل وضعوا نظريات وتكهنات لأن التثاؤب ليس له تأثير فيزيولوجي واضح. في دراسة قام بها عالم النفس أندرو جالوب استنتج أن معدل التثاؤب يكون أعلى في الصيف وأقل في الشتاء. فعندما ترتفع حرارة الجسم يقوم بآلية تبريد ذاتية لتعديل الحرارة. التثاؤب يعتبر آلية تبريد للدماغ، لأنه من خلال هذه الحركة فتح التمع الأخير وإدخال كمية هواء دفعة واحدة ثم إغلاقه يزيد تدفق الدم للدماغ. وعندما ترتفع حرارة الجسم نشعر بالنعاس والتعب، لذلك نربط التثاؤب بالنعاس. ولكن في الحقيقة قد يحدث التثاؤب في أي وقت ترتفع فيه حرارة الجسم، صباحا، مساء.